ازيك؟ انا مش عايزك تفكر كتير عشان النهارده اليوم التاني في رحله احسن 20 فيلم كرتون في 20 يوم، والفيلم اللي معانا النهارده هو فيلم ذا لاين كينج. بصراحه انا ممكن دلوقتي حالا اتخانق مع اي حد كان بيشوف الفيلم ده بالانجلش. ازاي كنت مفوت على نفسك العظمه اللي حصلت في دبلجه الفيلم ده؟ قد ايه يا جماعه عبد الرحمن ابو زهره كان عبقري في دبلجه سكار. أنا محاط بشلة متخلفة. عشان تفهم مدى عبقرية الراجل ده، ديزني كرمته كأحسن واحد دبلج سكار في العالم كله، ومش بس كده، هو كمان أحسن من النسخة الأصلية، النسخة الإنجليش. طب يا عم ماشي، عرفت تفوت سكار، فوتت تيمون بصوت محمد هنيدي ازاي يا فاجر؟ وغير كده ده واحد من احلى افلام الكرتون اللي فيها كادرات بجد مبهره للعين. ويمكن اكتر مشهد انت ممكن تحس فيه بالغدر في حياتك كلها مشهد قتل سكار لسيمبا. المشهد ده صعب قوي يا جدعان. في الاخر ده واحد من الافلام اللي انا بحبها جدا ومن اقرب الافلام لقلبي في افلام الكرتون. فلو انت بتحب فيلم ذا لاين كينج او فيلم الاسد الملك اكتب لي تحت في الكومنتات. وبرده ما تنساش تكتب لي افلام كرتون عايز نتكلم عنها في السلسله، وما تنساش اللايك والفولو والشير. وبس كده.